القرآنين وثقلين إمام القبلتين شفيعكم في الدارين فافتحهم بعضهم على المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المصطفى رسول سراج العالمين محمد خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أولى من عباد الله يبدلنا رسول النبي صاحب الدارين خادم طيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المزكى رسول تاج الحرمين آمر الناهي الناجي داعي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله هدانا رسول جد الطيبين حسن والحسين داعٍ مطهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله النبي المختار المرتضى إمام الرسول المقتدر الآئمة المهدي محدي المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله محب الله رسول الله مرجو حبيب رسول الله